اهلا بكم. سمعنا كتير جملة اوعى تغسل ودنك لحسن لو غسلت مرة ودنك هتتعود على الغسيل. دي معلومة طبية خاطئة. امال الصح ايه؟ الصح ان شمع الودن بيتكون عند بعض الناس عندهم زيادة في افراز الغدة الشمعية داخل الودن، وهم دول اللي بيحتاجوا يعملوا غسيل كل فترة قد ايه؟ على حسب ما الغدد الشمعية دي بتكون الشمع، سواء كان كل 6 اشهر، سواء كل سنة، سواء كل 5 سنين، وفي ناس ما بتغسلش ابدا. مع تحياتي دكتور هشام ابراهيم.